بير مالك بن زعر. بينما سيارة الليل استراحوا، رحت أمضي خلسة للجب، والأشباح ترنو باتجاهي منصتا للقاع. كانت شبهة الأصداء ترميني بسهم الشك، فيما لم أجد إلا الغيابات، ولم ألمح سوى جدرانها مسودة كالقير من شح المياه. غارفا من شبهة الآثام، لم أكن أدري بأن الدلو مثقوب، وأن البئر مسكون، وأن الحبل واغي. لم أكن أدري بأن الله يخفي آية في البئر، فاستسلمت للصوت الذي استرعى انتباهي. فجأة أيقنت أني ضالع في حبكة المولى، وأني كنت عن دوري بوحي الله ساهي. لم أكن للطفل نخاسا إذن، بل كنت في الأحداث موجودا بتدبير إلهي. تباريح الأسى تشدو على أوتار ذاك البزق، تحمل نعش أحلام تماهت بالمياه، وتفتح ثغرة في البرد ترسم في رداء الثلج أشلاء من الشهقات، ترسل ما تبقى من أنيني للإله. على الأنواء يستلقي الحنين الغر، يذرف كل آه، ألاحق سرب ضحكتها كأن الشمس تولد من جدائلها، ويفرح في أنيني طيفها الواهي، وتهمس بضع ثانية تفتش في حنايا قبلة حيرى تمشت في الدجى الساهي. شذاها دمعتي ودمي، أعيش بظلها حلمي، وطعم شفاهها يسري على فاهي. أيا صاحي تحاورني، وفي عينيك طيف الفجر يبزغ بانتباهي، وفي الكلمات نايات تصاحب نبضنا بأسى، ترددنا وتبكي بانشداه.